السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وفيديو جديد من قناتكم قناة الكابتن. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تضغطوا على زر اللايك وتشتركوا في القناة فضلا وليس امرا. صلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هنتعرف النهاردة على موعد مباراة ليفربول ونيوكاسل القادمة في الجولة 27 في الدوري الانجليزي والقنوات الناقلة، وسوف تنطلق صافرة بداية المباراة في تمام الساعة 9:15 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب، 10:15 مساء بتوقيت مصر وليبيا والسودان، 11:15 مساء بتوقيت السعودية والعراق وسوريا، 12:15 مساء بتوقيت الإمارات وسلطنة عمان، وذلك يوم الأربعاء الموافق 26/2/2025، 26 فبراير 2025. وسوف تذاع المباراة عبر قناة بين سبورت بصوت المعلق حفيظ دراجي. وما تنسوش تتوقعوا نتيجة المباراة في الكومنتات. وكان معاكم الكابتن، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.